Bonjour les élèves. Donc, اليوم إن شاء الله غادي نديرو la correction ديال هاد l'exercice. غادي نشوفو فيه la majorité ديال les questions اللي كنا حطينا في partie 1 و partie 2 و partie 3. نديرو دابا l'application ديالهم في هاد l'exercice هذا. Donc on a واحد la fonction définie sur 0 plus l'infini, une fonction numérique telle que f de x est égal à x ln de x moins x. On a x ln de x moins x. Si x est supérieur strictement à 0. On a f de 0, l'image de 0, c'est 0. Ça fait. Première question A. Montrer que f est continu à droite en 0. Donc, montrer que f est continu à droite en 0. Alors, qu'on a fait le jour des questions, c'est في partie 1, l'exercice question 3. Donc, قالوا لنا étudier et montrer que f est continu à droite en 0. Donc, qu'est-ce que nous allons dire? Montrons que f est continu à droite en 0. Tout simplement, je vais vous dire la limite. x tend vers 0 là, à droite en 0, يعني 0 plus. f de x. نحسبوا هذه. وخصنا نلقاو هاد الريزولتا ديال هاد لا ليميت نلقاو شنو تتساوي ليماج ديال 0. صافي هادشي اللي غنديرو. نحسبوا لا ليميت ونلقاوها تتساوي ليماج ديال 0. وشحال تتساوي ليماج ديال 0؟ 0. اذا خاص هاد لا ليميت تساوي 0. دونك نحسبوها ليميت ديال x tend vers 0 plus. شكون هي f de x؟ f de x هي x ln de x moins x. Donc x ln de x moins x. alors شحال تتساوي هذه؟ x ln de x عندنا في القاعده x ln de x 0 plus عندنا في القاعده تتساوي 0 وموان x غنعوضوها باش نعوضوها بزيرو. دونك غتعطينا 0 موان 0 هي 0. شكون هي 0 في التمرين؟ 0 هي ليماج ديال f de 0. غنديرو بعدا هنا كار. علاش؟ كار ليميت ديال x tend vers 0 plus ديال x ln de x عندنا في القاعده هي 0 وليميت ديال x tend vers 0 plus ديال x هي 0. دونك شنو تتقول القاعده ديالنا كامله هنا؟ تتقول لك الا خرجت ليميت ديال x tend vers 0 plus ديال f de x خرجت لك تتساوي ليماج ديال هذا العدد اللي هو 0 راه الي كونتينيو. صافي الا خرجت لنا الليميت ديال x tend vers لان قال لك ادروات اون 0 يعني غنمشيو نحسبوا الليميت ديال x tend vers 0 plus ديال f de x خاصها تخرج هاد النتيجه هادي خاصها تخرج ليماج ديال هاد العدد اللي هو 0. وحنا ديجا عندنا في التمرين ليماج ديالو تتساوي 0. دونك هاد 0 هذا راه هو f de 0. دونك غنقولوا لهم f est continu à droite en 0. يعني كل ما خرجت لينا هنا كل خرجت لينا واحد او لا بلس لانفيني او لا 5 يعني ما خرجتش لينا 0 اللي هي الصوره ديال 0 غنقول لهم لا فونكسيون اي ديسكونتينيو. صافي كنا عطاونا مثلا عطاونا ليماج ديال 0 تساوي 2 تساوي شحال قلنا 2. اش خصو يخرج لنا في الليميت؟ خاصها تخرج لينا 2. لما خرجتش 2 غادي تكون ديسكونتينيو. فهمتوا؟ دائما خاصها تخرج هذاك الشيء اللي عطاونا هما. السؤال الثاني étudier la dérivabilité de f à droite en 0. راه ماشي قال لك étudier la dérivabilité غير تسمع dérivabilité تمشي تحسب f بريم. لا من تيقول لك question étudier la dérivabilité de f à droite en 0 يعني la dérivabilité en un point تندير واحد القاعده اللي كنا شفنا في بارتي 1 في question 4. شنو هي القاعده؟ اوكي نقولوا لهم هنا étudiant سؤال B étudiant la dérivabilité à droite en 0. شنو هي القاعده اللي غنخدموا في هذا السؤال هذا؟ خاصنا نمشيو نحسبوا لا ليميت ديال x tend vers 0 plus ديال f de x moins f de 0. علاش درت f de 0؟ باسكو عندنا x tend vers 0.
sur x moins 0. علاش درت moins 0 parce que x tend vers 0. كون كانت x tend vers 1 غندير f de x moins f de 1 sur x moins 1. كون كانت x tend vers moins 2 غندير f de x moins f de moins 2 sur x ماشي moins ولكن plutôt plus 2 لأن الموان مع الموان غتولي plus. صافي واضح. دونك هنا عندنا 0 غنديرو f de x moins f de 0 sur x moins 0. شنو تعطينا هادي؟ هي الليميت ديال x tend vers 0 plus f de x اللي عطاونا في التمرين هي هادي x ln de x moins x x ln de x moins x moins f de 0 ها هي f de 0 حتى شحال تتساوي 0. كون ما كانش عندي كنت نمشي نحسبها. كون كان ما عطيناش ليماج ديال 0 خصنا نمشيو نحسبوها. فين غنحسبوها؟ في لا فونكسيون. دونك moins 0 sur x moins 0. هذه شنو هي هذه النتيجة؟ تعطينا تساوي ليميت ديال x tend vers 0 plus ديال x ln de x moins x sur x لأن الزيرو حيدناه. دونك هنا لا عوضنا غتعطينا 0 sur 0 فورم انديتيرميني. دونك لا عطاتنا 0 sur 0 خاصنا نعملو. باش نعملو هنا غنعملو ب x غتولي عندنا ليميت ديال x tend vers 0 plus ديال x فاكتور ln de x. علاش لا حيدتي x من ln غتبقى غير ln موان لا حيدنا x غيبقى في بلاصتها واحد لو تو سور x. صافي. اون سامبليفيون x مع x غتبقى لينا هنا شنو تتساوي ليميت ديال x tend vers 0 plus ديال ln de x moins 1. شنو هي هاد النتيجة هادي؟ ln ديال 0 بلس هو موان لانفيني. موان لانفيني إلا نقصتي منو واحد غيبقى ديما موان لانفيني. صافي. دونك ما خرجش لينا كما قلنا في لا فيديو الأولى إلا ما خرجش لينا عدد تنقولو ني با ديريفابل. خاصو يكون خرج لينا مثلا هنا واحد ولا 5 ولا 6 ولا 0 ولا 2 غنقولو ديريفابل. ملي تخرج موان لانفيني ولا بلس لانفيني تنقولو لا فونكسيون ني با ديريفابل. دونك لا فونكسيون f n'est pas dérivable فين à droite en 0. طلبوا منكم l'intérprétation. قالوا لك عطينا l'intérprétation. interprétation. كنا شرحنا هاد الانتربريتاسيون حتى هي في الفيديو الاول. قلنا لهم هنا تنقولوا لهم سي دو اف admet une demi-tangente verticale dirigée vers le bas. علاش vers le bas؟ قلنا تنشدو هاد لو سين ديال موان لانفيني. هاد لو سين ديال لانفيني اللي خرج لنا هو موان لانفيني. الموان تنضربو في لو سين ديال واش 0 بلس ولا 0 موان. بحال دابا هنا البلس في الموان عطاتنا موان دونك فيغ لو با. وكانت هنا موان 0 موان وخرجت لنا موان لانفيني غنديرو الموان في الموان يعطينا فيغ لو عطاتنا بلس فيغ لو دونك فيغ لو با. ولا ما فهمتيش هادي رجع للبارتي الاولى راه شارحينها مزيان. ديريجي فيغ لو با à droite en 0. السؤال اللي بعدو montrer que limite ديال x tend vers plus l'infini ديال f de x est égal à plus l'infini. Donc on va montrer que limite ديال x tend vers plus l'infini ديال f de x est égal à plus l'infini. Donc هذا السؤال ما فيه حتى شي حاجة. غادي نحسبو deuxième question. نحسبو montrant que limite x tend vers plus l'infini de f de x est égal à plus l'infini. سؤال سهل. شنو غنديرو؟ غنشدو الليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال f de x est égal limite ديال x tend vers plus l'infini ديال x ln de x هذه هي f de x moins x تتساوي. غنعوضو بلس لانفيني والان ديال بلس لانفيني هو بلس لانفيني. بلس لانفيني مع بلس لانفيني هي بلس لانفيني. هذه عطاتنا بلس لانفيني
وهنايا x نعوضوها بلوس لانفيني، بلوس لانفيني مع موان لانفيني. دونك بلوس لانفيني موان لانفيني فورم ان ديتيرميني. شنو غنديرو؟ خصنا نعملو باش نعملو بإكس، يعني تنعملو دائما بالبولينوم وتكون بلي غون دوغري هو إكس. دونك شنو تعطينا؟ هي الليميت ديال إكس طونفير بلوس لانفيني ديال إكس فاكتور، غنحيدو إكس غتبقى إلين دو إكس موان زان ناقص واحد. صافي. دونك دابا غنعوضو دابا إكس بلوس لانفيني موان زان بلوس لانفيني موان زان هي بلوس لانفيني، و إكس بلوس لانفيني فوا بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. دونك هادشي عطاتنا بلوس لانفيني. غنجي هنا نكتب ليه كار ليميت ديال إكس طونفير بلوس لانفيني ديال إلين دو إكس موان زان تعطينا بلوس لانفيني. إلين دو إكس بلوس لانفيني هو بلوس لانفيني، عندنا قاعدة هادي نقص منها واحد تتبقى بلوس لانفيني، والليميت ديال إكس طونفير بلوس لانفيني ديال إكس راه هو بلوس لانفيني. صافي. دونك ابخي شنو قالوا لنا؟ Question 3. Montrez que la courbe C admet une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées. تنعرفوا امتى la courbe admet une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées؟ امتى؟ مين تخرج لنا الليميت ديال f de x sur x تخرج لنا لانفيني. دونك السؤال ساهل، يعني غنمشيو نحسبوا الليميت ديال x طونفير بلس لانفيني ديال f de x على x، خاصها تخرج لنا لانفيني. كون قالوا لنا دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس خاصنا نمشيو نحسبوا الليميت ديال f de x sur x تخرج لنا زيرو. دونك هاد لو كا اللي عندنا دابا عندنا لا ديريكسيون لاكس دي زوردوني. دونك نمشيو نحسبوا الليميت ديال f de x sur x. Donc, troisième question. Donc, calculons limite de x tend vers plus l'infini de f de x sur x. On a limite de x tend vers plus l'infini, f de x, je connais f de x, c'est x ln de x moins x sur x est égal. هنا عندنا هذه خرجت لنا في الاول حسبناها اف دو اكس بلس لانفيني، عطاتنا بلس لانفيني وفي الدينوميناتور بلس لانفيني، يعني فورما ديتيرميني. دونك شنو خصنا نديرو؟ نفرقوا لهم المقام، واخا نفرقوا لهم المقام اولا نعملوا اللي بغيتو هنا نعملوا باكس اولا نفرقوا بالمقام. صافي. اللي عجباتكم راه غتخرج لكم. دونك نفرقوا المقام هي ليميت اكس طونفير بلس لانفيني، اولا نعملوا اللي عجباتكم حتى التعميل راه غتخرج. لا عملنا غادي دير x فاكتور ln de x moins 1 sur x. Tu simplifies x مع x تتبقى لك الليميت ديال ln de x moins 1. هادي راه تنعرفوها بلوس لانفين ناقص واحد هي بلوس لانفين. سي با لا بين باش نعاودو نقولو ليهم علاش، راه قلناها ليهم. صافي. نقول لهم دونك c de f admet une. هذا هو السؤال، قال لك montrer qu'elle admet une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées. Admet une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées. Au voisinage حنا حسبنا x tend vers plus l'infini, donc au voisinage plus l'infini. On passe à la quatrième question. Question 1. Ils ont demandé de calculer f' de x pour tout x de l'intervalle 0 plus l'infini. Calculer f' de x. Étudier le signe, après étudier le signe de f', f' de x et dresser le tableau de variation de f. Donc, on commence par la question A, calculer f' de x. Donc, calculons
f prime de x. شنو عندنا f de x؟ f de x هي x ln de x moins x prime. Donc عندنا هنا variable produit de deux variables x ln de x. variable هو x والفاريابل الاخر هو ln de x. دونك غنخدمو القاعده ديال u fois v. دونك غتعطينا x prime ln de x plus ماشي moins plus ln de x prime fois x. وهذه ما نساوش نديرو لها الديريفي ديال موان اكس راه هو موان زان. دونك غادي تعطينا اكس بريم هي واحد ln دو اكس بلوس الديريفي ديال ln دو اكس هو 1 sur اكس فوا اكس موان زان. دونك 1 فوا ln دو اكس هي ln دو اكس بلوس 1 sur اكس فوا اكس راه هي اكس sur اكس هي اكس sur اكس هي واحد. ولا تسامبليفي اكس مع اكس تبقى لك واحد ناقص واحد غتبقى لينا ln دو اكس quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. هذه هي f prime de x. La question P, étudions le signe de f prime de x. Alors, voyons ici, f prime de x est égal f prime de x est égal ln de x. Donc, qui fait un étudiant, le signe de f prime de x est celui de ln de x. Le signe de f prime de x est celui de ln de x. Donc, c'est f prime de x. Contexte elle est positif. تنبقى ندير هاد الطريقة دايما إمتى هادي مشابه مي تكون équivalent مي تكون ln de x بوزيتيف. يعني مي تكون ندخلو هنا اكسبونونسيال وهنا الاكسبونونسيال ملي تندخلو هنا اكسبونونسيال شنو تيولي عندنا؟ تتبقى غير اكس وهنا ندخلو اكسبونونسيال تتولي اكسبونونسيال زيرو. اكسبونونسيال زيرو شنو تيعطينا اكسبونونسيال زيرو؟ هو واحد. دونك اف بريم دو اكس كبر من الصفر ملي تكون اكس كبر من واحد. دونك صافي هذا هو اللي كاين. عاوتاني الا بغيتي تعاود دير اف بريم دو اكس امتى سالبه؟ ملي تكون ln دو اكس صار من الصفر يعني ملي تكون اكس صار من واحد. Après ils ont demandé de dresser le tableau de variation. Tableau de variation. Tableau de variation. Tableau de variation. سهل نتوما شوفوا معايا. هنا عندنا اف بريم دو اكس، هنا عندنا اكس، هنا عندنا اف دو اكس صافي. هنا عندنا الانترفال ديالنا هو ديفينيسيون زيرو بلس لانفيني راه عطاوها لينا في السؤال في الاول، راه قالوها لينا هنا، هما قالوا لنا اكس سوبيريور ستريكتومون زيرو عطاونا الصورة ديال زيرو. اكس سوبيريور ستريكتومون زيرو عطاونا الصورة ديال زيرو. دونك هنا قلنا إلا كانت اكس كبر من واحد يعني كبر من واحد ها هو واحد راه غتكون اف بريم بوزيتيف، يعني غتكون اف بريم إلا كانت اكس كبر من واحد غتكون اف بريم بوزيتيف، وإلا كانت اكس صغر من واحد غتكون اف بريم نيجاتيف. ما نساوش هنا راه خص تكون واحد، يعني ماشي حتى الموان انفيني غير حتى الزيرو، حتى الزيرو. هنا ماشي مشكل ديرو ايكال باسكو راه عندنا ليماج ديال الزيرو، راه ماشي ديما تنديرو ايكال هنا لحقاش هنا الي كونتيني بالزيرو. الوغ نجيو لهاد هنا دو تخي، حنا موالفين دائما تنديرو دو تخي هنا، اي غنديرو دو تخي هنا في اف بريم. اف بريم علاش دات في اف بريم؟ Parce que la question, j'ai trouvé que la fonction n'est pas dérivable à droite, n'est pas dérivable. Donc, on dit là deux traits. Par contre, هنا ما غنكملش deux traits كيما موالفين تنديرو. Parce que لقينا la fonction est continue. Continue à droite en zéro. Donc, ما نكملش هذيك deux traits ديالي. صافي؟ ما تكملهاش. Donc, هنا غتكون la fonction décroissante. وهنا غادي تكون croissante. هنا كنا حسبنا الليميت
في بلوس لانفيني كنا حسبنا ليميت بلوس لانفيني لقيناه هو بلوس لانفيني. هنا ليماج ديال واحد غنحسبوها، ها هي غنحسبوها افيك اف دو ان. شنو هي اف دو ان؟ نمشيو لا فونكسيون نعوضو اف دو ان هي واحد الين دو ان موان زان. دونك شنو غتعطينا هادي؟ زيرو غتبقى لينا موان زان، دونك هادي موان زان. هنا بقى لينا هنا زيرو إلي كونتينيو، عندنا الصورة ديال زيرو، هاي الصورة ديال زيرو، اف دو زيرو تتساوي زيرو، دونك هنا زيرو. وهنا اف دو واحد راه حسبنا عوضنا هنا في لا فونكسيون، عوضنا بواحد لقينا ناقص واحد. وهنا الليميت راه كنا حسبناها، ها هي الليميت ديال اكس طون فيغ بلوس لانفي ديال اف دو اكس لقيناها بلوس لانفيني. فوالا هي هادي. ندوزو السؤال 5. Écrire l'équation de la tangente au point d'abscisse x0 est égal à 1. هذا السؤال هذا. Écrire l'équation de la tangente au point d'abscisse x0 est égal à 1. Donc l'équation de la tangente كنا قلنا question 5. ما ننساش نيميروتي لي كيسيون ديالي. Équation de la tangente. Équation de la tangente au point x0 est égal à شحال قالوا لنا؟ واحد. هي هادي ليكواسيون دو لا طونجونت راه كنا شفناها في الفيديو بارتي 3. درنا هادشي هذا، خصكم تعاودوا تراجعوا ليه. تي تنسميو تي تنديرو إيكغيك تيكال اف بريم ديال واحد، لأن عطاونا واحد، فاكتور إكس موان زان بلوس اف دو ان افيك اف بريم دو ان تتساوي. غنمشيو لا فونكسيون ديريفي اللي حسبنا. فين هي لا فونكسيون ديريفي؟ هادي اف بريم دو اكس تيكال ان دو اكس. غنعوضو اكس، غنعوضوها بواحد. نعوضو اكس باش نعوضوها بواحد، هي تعطينا الين دو واحد. ان دو واحد شحال تتساوي زيرو. دونك اف بريم دو واحد هي الين دو واحد اللي هي زيرو. اي اف دو واحد راه حنا ديجا حسبنا اف دو واحد، مشينا عوضنا في لا فونكسيون هي اف دو واحد لقيناها هي موان زان. دونك هي موان زان. صافي دابا غادي نعوضو هادشي اللي لقينا. اف بريم دو واحد لقيناها زيرو. زيرو فوا اكس موان زان. اف دو واحد هي موان زان، دونك إيكغيك هادي هي تي تتساوي زيرو فوا اكس موان زان سي زيرو، مشات كلها غتبقى لينا موان زان. لا كيسيون 6. résoudre l'équation f prime résoudre l'équation f de x est égal à 0. ou après déduire les points d'intersection. f de x est égal à 0. غادي نديرو f de x est égal à 0 équivalent شنو f de x هي x ln de x moins x est égal à 0 équivalent. هنا شنو غنديرو؟ غنعملو ب x غتبقى لنا ln de x moins 1 est égal à 0 équivalent ان x est égal à 0 ou ln de x moins 1 est égal à 0. هنا ردوا البال، هنا راه غير هاد التمرين هذا اللي عندنا لا فونكسيون ديفيني بزيرو، يعني داخل معنا الزيرو. وما كانش ني با ديفيني بزيرو ما ناخدش هاد لو كا هذا، ما ناخدش اكس تساوي زيرو كون كانت من ني با ديفيني. دونك هنا اكس est égal à 0 ou ln de x est égal à 1، يعني x est égal à 0 ou ندخلو هنا اكسبو هنا اكسبو غتولي x est égal à اكسبو ديال واحد. صافين؟ دونك اس هما 0 بوان فيرغول اكسبونونسيال واحد. لي بوان دانترسيكسيون السؤال الاخير قال لك لي بوان دانترسيكسيون افيك لاكس دي زابسيس، وهذا راه كنا شفناه حتى هو في البارتي 3 في الكيسيون 8. لي بوان دانترسيكسيون
avec l'axe des abscisses. Avec l'axe des abscisses, هما نسميهم A 0 0 في l'abscisse و 0 في l'ordonnée. ديما 0 في l'ordonnée. و A point P exponentielle 1 في l'abscisse و 0 في l'ordonnée. 0 في l'ordonnée parce que هاد لي بوين جاو على l'axe des abscisses ما عندهمش l'ordonnée. دونك هنا ديما 0 0. الوغ هذا هو ليكزارسيس. حاولوا تشوفوا لي فيديو اللي قبل الاول والثاني والثالث غادي يساعدكم بزاف باش غتفهموا هاد ليكزارسيس هذا. دونك بون كوراج وان شاء الله نشوفكم في دوطخ فيديو.